السلام عليكم حباباتي، صباح الخير، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اني وليت لحباباتي اليوم، راني جيتكم تاني فيديو جديد باش البروغرام تاع شهر رمضان ان شاء الله. كما قلت لكم راني ديجا بديت لكم دي فيديو تاع لي سيكري تاع لو رمضان، واليوم راني جيتكم بالخبز ان شاء الله. وان شاء الله يكون يعجبكم هذا الفيديو وتلايكوا وتبارطاجوا كما قالك وتعطوني رايكم ان شاء الله. نبدو بسم الله، توكلنا على الله ولا اله الا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بون on va commencer avec les ingrédients. عندي هنايا راكم تشوفوا عندي الماء دو لو، عندي هنايا 430 مليلتر دو تياد، وهنا عندي قلت لكم الزيت عندي 30 مليلتر، ça fait l'équivalent de 3 cuillères à soupe. On a une cuillère à soupe de levure chimique, un demi-cuillère à soupe de sucre cristallisé, une cuillère à café de sel. وهنا عندنا لي غران اللي نديروهم كاع في الخبز. عندي زرعة الكتان، جنجلال وحبة سودا راهم هنا. واللا فارين عندي 600 غرام فرينه، 600 غرام دو فارين. فوالا غادي كي نبدا ندير الميلونج نعاود لكم لي زانغريديون. بسم الله نبداو الاولى. ما غاديش ندير كيما نضاري نديروا الماء مع لا ليفور خليه شويه يتفاعل ومن بعد نولي لا نو، غادي هذا الخبز غادي نخدمو كلشي ديريكت. فوالا نبدا بسم الله بالفرينه. كيما قلت لكم 600 غرام دو فارين. ندير لها une cuillère à soupe de levure chimique, un demi cuillère soupe de sucre cristallisé, عندنا une cuillère à café de sel نديرها دو كوتي منا، وعندي 3 cuillères à soupe de huile. ها صافي 30 مليلتر. اللي تبغي تعبر بالكوير تبغي تعبر بالاخر. ونديرو هذوك الاخرين لي غران تاعنا كاع هنا. هنا ونبداو بالماء بسم الله. دوك الماء كما قلت لك 440 مليلتر. وانتيا هذا الشيء لا فارين تاعك لا تشرب ولا ما تشربش، بدي غير دوسمون دوسمون خلطو كيما راك ندخلو كاع هذاك لي زانغريديون. ما تعجنيها ما ديريها في البيترا ني غيان ديتو. هذا الخبز غير بلا كويير ولا بلا سباتو تاعك خلطيه 5 وخليه يخمر ومن بعد ديريه في البلاط تاعك. اوكي شوفوا كي يولي كيما هكا. ما تقوليش بلي جاني جاري ولا جاني سافا با، ما نو، هو يجي شويه كوم شتي السفنج تاعك كي تخدميه كيما هكا. لاباط تجي كي السفنج تقعدي تخدميها كيما هكا هكا وتخليه يخمر. ما تحوسي عليه ما والو. من بعد تحطيه كيما راه تحطيه في البلاط تاعك. ومن بعد نكملوا لي غاست تاع لي زانغريديون اللي غادي نزيدو فوقه الخبز هذا. هذيك 430 مليلتر اللي درتها تاع ماء ما قدتنيش في لاباط تاعي. دونك انا زدت عليها 150 مليلتر زدتها ماء. صافي اونصومبل عندك 580 مليلتر تاع ماء كومبلي. تدخل لك في 600 غرام تاع فرينه. فوالا راك تشوفي ها ديجا انا ما عجنتهاش وراهي تخمر وراهي تشرب. فوالا غير كيما هكا. فوالا كيما قلت لكم حباباتي هاي وين شفتو كي جايه تجي اون بات كولونط هكا. ديري يدك في الزيت كيما هكا، تعاودي تخدميها كيما هكا. قلت لك دي سي ان اكزومبل تاع السفنج. فوالا
شوفي ها كيما هكا دونك ديري تخليها تنشف باردون تخليها تخمر لك. كي تخمر نوري لحباباتي. اوكي فوالا هيا من بعد ان شاء الله. فوالا راني وليت لحباباتي، راني جبت البلا اللي غادي ندير فيه الخبز تاعي. لي بلا تاع لو شوا، اختاري لي بلا اللي بغيتي ديري فيهم، حطه دو كوتي. نوريكم الخبز تاعي كي خمر، شوفوا فيه ما شاء الله. دونك شنو جبت؟ عندي هنايا لي زوليف فيغ اي نوار، قطعتهم دي بتي رونديل كوم سا، فوالا تشوفوا فيهم. لو بيرسيل جي لي هاشي، فوالا ها وينا. شويه تاع زيت باش نرفد لو بان تاعي. اوكي واش غادي ندير؟ نشمخ يدي شويه بالزيت، فوالا باش نخرج هذاك لي كاس تاع كيما قلت لكم. ديرها شويه هكا تفوتيها كيما هكا، تخلطيها بيان، تبديها كيما راهي، تحطيها في البلاط تاعك. فوالا دهني توجور يدك بالزيت باسكو من جايه كوكولونط. ونبدا نخبز في الكسره تاعي كا ايطاليها بيان في البلاط بيان كوم يفو. كاع لازم ايطالي البلاط تاعك بيان كوم يفو. فوالا دوك تجي بلي دوا تاعك ديري كي من هكا هكا. حطي يدك في الزيت، ديري كي من هكا، ما توشيش توت لو فون، غير من الفوق هكا باش ديري هذوك لي ترو كي من هكا. فوالا فوالا. من بعد شنو نديرو هذاك الزيتون تاع فوق العجين تاعنا، الخبز تاعنا. هادو الصوالح هي لو شوا تاعك، تبغي ديري لي زوليف، ديري دي فروماج، ديري سا ديبون شا تبغي نتيا، ديري عمري الخبز تاعك. جيبي داك البيرسيل اوبليجي لي تقطعيه ديريه كاع. فوالا ديري ميم بيرسيل على الانتيريور كي تكوني تعجني فيها. فوالا هذه هي. دونك شنو ندير؟ نخليها تخمر كما قلت لك. دروك تخليها تخمر، كي تخمر من بعد تجمي تطليها كي تشوفي كي تخمر تطليها ليجيرمون من الفوق بالزيت، ولا تخلطي حبه تاع بيض لو جون دوف، ميلونجيه بيان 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 مع شويه تاع سكر، وديريها كاع ايطاليها من الفوق وتدخليها الكوشه. دوك انا غادي نخليها تخمر، من تخمر لي نطالوها بالبيض ولا ندير لها شويه تاع زيت من الفوق وندخلها الكوشه على 220 دوغري، ما عندهاش ماكسيموم 15 20 مينوت ونخرجها. فوالا حبابي راهي خمرت ليا، تشوفوا فيها خامره. دونك انا شنو غادي ندير كما قلت لكم غير ليجيرمون كيما هكا ايطالي كاع بالبيض، ولا كما قلت لكم ديروا شويه تاع الزيت كي تبداو تخبزوا فيها من الفوق، دير لها الزيت صاي تتحمر به هكا غير بشويه باش ما تهبطلكش، باش تتحمر لك. فوالا دوك انا غادي نايطاليها كاع وندخلها كما قلت لك الكوشه ديجا راهي شاعله صافي بخاص 5 مينوت ولا 10 مينوت شعلتها. الفوق تاعي راه شاعل صافي 5 مينوت ولا 10 مينوت. تشعليه على 220 240 دوغري من التحت بوندون 15 ا 20 مينوت، وتعاودي تشعلي عليها من الفوق كي تحمر لك من التحت. تشوفي كاع الحوايج يتحمروا، شعلي عليها من الفوق تحمر لك من الفوق اييه وخرجيها. فوالا اييه من بعد ان شاء الله نتلاقاو من نخرجها من الكوشه. هاي وين احبابي راك تشوفيها كي خرجت ما شاء الله. وما ديك الريحه ما نقولكمش كاع، خليها لكم نتوما تيماجينو وحدكم
كي ديروها ان شاء الله. هاهي دوك انا غادي نخليها تبرد، ومن بعد نقلعها من البلا كي نقسمها تشوفوها كي جات من الداخل. فوالا حبابي كما قلت لكم خليتها تبرد، غادي نقسم لكم. بسم الله توكلنا على الله. شوفوا فوالا هذه هي اللي قلت لكم لو بان بور لو موا دو رمضان ان شاء الله. نوعوا في الخبز كما يقول لك، يجي خفيف، يجي كما قال لك طالع خامر تشوفوا فيه. ايوا جربوه وان شاء الله تنجحوا فيه وتاكلوه بالصحه والهنا. على بروشان فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.